كيف بدأت قصة فلسطين؟ قصة احتلال فلسطين. أهلا بكم على قناة اتحاد الفلاسفة العرب. في هذه الحلقة سنتحدث عن القضية الفلسطينية والأحداث التي جرت في ال50 سنة التي سبقت حرب النكبة عام 1948. تقع فلسطين في منطقة جغرافية مميزة عاش فيها اليبوسيون، وهم قبيلة كنعانية قبل 6000 سنة، واستقروا في القدس التي عرفت آنذاك باسم يبوس، وتبعهم المزيد من القبائل الكنعانية الذين استقروا شمال فلسطين، والتي كانت تعرف باسم أرض كنعان. أما اسم فلسطين فقد جاء على الأرجح من قبائل بستيا الذين دخلوا البلاد عبر البحر واندمجوا مع أهلها، وأصبحت تعرف باسم فلسطين. تناوب على حكم فلسطين الكثير من الأقوام، وكان آخرهم المسلمون الذين امتدت فترة حكمهم لمدة 1100 عام تقريبا. لعدة قرون عاش أصحاب الديانات من مسلمين ومسيحيين ويهود على أرض فلسطين مسالمين مطمئنين، ولكن بحلول نهاية القرن ال19 ظهرت ملامح المخطط الصهيوني، وبدأت الفصول التمهيدية لقضية فلسطين. في تلك الفترة، أي حوالي عام 1878، كان عدد سكان فلسطين حوالي 460 ألف نسمة تقريبا، بينما لم يشكل اليهود سوى حوالي 3% آنذاك. ومع تصاعد القومية الأوروبية ازداد اضطهاد الأوروبيون لليهود، فبدأ اليهود في تنظيم أنفسهم والتفكير في الهجرة من أوروبا، ولكن إلى أين؟ هذا ما أجاب عنه الصحفي اليهودي يودور هيرتزل، الذي ألف كتابا دعا فيه إلى وطن قومي لليهود المتفرقين، واقترح فلسطين والأرجنتين وأماكن مختلفة في إفريقيا. ثم عقدت عدة مؤتمرات يهودية متتالية لجمع التبرعات ودعم الحركة الصهيونية، ووقع الاختيار على فلسطين. وقام ذوي النفوذ من اليهود في بريطانيا وأمريكا وغيرها بالضغط على حكوماتهم لدعمهم أيضا، وبدأت هجرة اليهود إلى فلسطين. جاء 25 ألف يهودي إلى فلسطين من أوروبا الشرقية وروسيا، وارتفع عدد اليهود إلى 5%. وسنرى كيف كانت هذه الموجات الضخمة من اليهود المهاجرين ذوي الأيديولوجية الصهيونية سببا رئيسيا في محنة الشعب الفلسطيني. مع كل موجة هجرة كانت تزداد مشاكل سبل العيش والأرض مع سكان فلسطين الأصليين. وفي عام 1891 ناشد وجهاء القدس الحكومة العثمانية لوقف هجرة اليهود الروس إلى أرضهم، لكن هجرة اليهود لم تتوقف، وهاجر 40 ألف يهودي إلى فلسطين ليزداد نسبة سكان فلسطين من اليهود وأصبح 8%. مع ضعف الدولة العثمانية ونهاية الحرب العالمية الأولى، قسمت المملكة المتحدة وفرنسا منطقة الشام حسب اتفاقية سايكس بيكو، ثم احتلت بريطانيا فلسطين حسب اتفاقية سان ريمو، ووافقت على تطبيق وعد بلفور. ما هو وعد بلفور؟ في عام 1917 أعطت المملكة المتحدة وعدا سريا بدعم اليهود في إنشاء وطن قومي في فلسطين ودعم الهجرة وملكية الأراضي، وقد حظي هذا الوعد بتأييد الحكومة الأمريكية، وكان لهذا الوعد أثر كبير على القضية الفلسطينية. ثم وصلت الموجة الثالثة من المهاجرين إلى فلسطين، فزادت نسبة اليهود وأصبحت 12%. ورغم ذلك، إلا أن نسبة امتلاكهم للأراضي لم تتجاوز 3%. مع هذه التطورات، تغيرت ديموغرافية فلسطين بشكل كبير، وتفاقمت المشكلة بين العرب واليهود، فعقدت 7 مؤتمرات فلسطينية كبيرة لرفض وعد بلفور، واندلعت أول انتفاضة فلسطينية، ثم شهدت مدينة يافا اضطرابات كبيرة
وعقد مجلس في نابلس يدعو إلى المقاطعة الاقتصادية مع الصهاينة، وتأسس المجلس الإسلامي الأعلى بقيادة أمين الحسيني. وفي المقابل تأسست الهاغاناه كمنظمة عسكرية صهيونية، ومع أنها كانت سرية وغير مشروعة إلا أن الانتداب البريطاني ساعدها وغض الطرف عن نشاطاتها. وفي المقابل فقد لاحق البريطانيون أي عربي يخبئ سلاحا في بيته. وتوالت هجرات اليهود من بولندا وروسيا وألمانيا وغيرها بشكل كبير، فوصلت نسبة اليهود إلى 17%، وحدثت اضطرابات دموية حول حائط البراق، واتسعت دائرة المشاركة الشعبية في المظاهرات، حيث خرجت مظاهرة القدس الكبرى عام 1933، وبعد عامين استشهد المجاهد عز الدين آل قسام ورفاقه في معركة يعبد أثناء قتال جيش الاحتلال البريطاني. ثم وصلت دفعة أخرى من المهاجرين اليهود إلى فلسطين، ولكن هذه المرة كان عددهم حوالي 250,000 يهودي، وبذلك ارتفع عدد اليهود إلى 30%. الثورة الفلسطينية الكبرى. اندلعت الثورة الفلسطينية الكبرى ضد البريطانيين والعصابات اليهودية في جميع أنحاء فلسطين، وكانت هذه الثورة أكبر من الانتفاضات الأخرى السابقة. بدأت بإضراب عن العمل لمدة 6 أشهر. خلال فترة الثورة أسست الحكومة البريطانية لجنة بيل التي أوصت بتقسيم فلسطين إلى دولة يهودية ودولة عربية، مع بقاء القدس تحت الانتداب البريطاني وتهجير مئات الآلاف من العرب من الدولة اليهودية إلى الدولة العربية. في ذلك الوقت لم يملك اليهود سوى 5.5% فقط من أرض فلسطين، ومع ذلك كانت الدولة اليهودية المقترحة تشمل 33% من أرض فلسطين. رفض الفلسطينيون هذا الاقتراح ولم يتم تنفيذه، وتحت ضغط الثورة أصدرت بريطانيا بياناً عرف بالكتاب الأبيض أو ورقة مكدونالد البيضاء يحظر استمرار الهجرة اليهودية إلى فلسطين خلال 5 سنوات، وعرضت الاستقلال على الفلسطينيين خلال 10 سنوات. رفضت الحركة الصهيونية تلك المقترحات، وشنت العصابات المسلحة مثل الهاغاناه والإرغون وشتير عمليات دموية ومذابح ليست ضد الفلسطينيين وحسب، بل ضد البريطانيين أيضاً، لإجبار بريطانيا على الانسحاب من فلسطين لتأسيس الدولة اليهودية. وكانت إحدى العمليات الأكثر دموية تفجير فندق الملك داود في القدس، الذي كان مركزاً لحكومة الانتداب البريطاني وقت ذاك. مشروع تقسيم فلسطين. في عام 1947 قررت بريطانيا الانسحاب من فلسطين، وطلبت من الأمم المتحدة تقديم توصياتها. فعقدت الأمم المتحدة جلسة طارئة واقترحت مشروع تقسيم فلسطين المشهور بقرار 181. وقد نص القرار على تقسيم فلسطين إلى دولتين عربية ويهودية على أن تبقى القدس منطقة دولية. حظي هذا القانون على موافقة الأمم المتحدة ودعم الاتحاد السوفيتي وأمريكا. في تلك الفترة لم يكن يملك اليهود سوى 6.5% فقط من أرض فلسطين، بينما أعطى القرار 56% من أرض فلسطين إلى اليهود. رفض الفلسطينيون والعرب قرار التقسيم ولم يتم تنفيذه، وكان من الواضح أن حرباً شاملة ستندلع في فلسطين، فأعلنت الهاغاناه التعبئة العامة ودعت اليهود الذين تتراوح أعمارهم بين 17 إلى 25 عاماً للتسجيل في الخدمة العسكرية. وفي المقابل أنشأت جامعة الدول العربية جيشاً عرف بجيش الإنقاذ. وجاءت موجة أخرى من المهاجرين اليهود إلى فلسطين، وارتفعت نسبتهم إلى 31% قبل النكبة. ومع ذلك لم يملك اليهود سوى 9% فقط من أرض فلسطين. حرب 1948. في عام 1948 انسحبت بريطانيا من فلسطين، واندلعت الحرب بين جيوش العرب وبين اليهود، وانتهت الحرب بانتصار اليهود واحتلالهم 78% من أرض فلسطين، وأقاموا عليها إسرائيل.
وكان أول من اعترف بها الولايات المتحدة الأمريكية. وفي العام التالي انضمت إسرائيل إلى الأمم المتحدة كدولة رسمية، وتم الاعتراف بها دولياً. وبفعل الحرب تم تقسيم القدس إلى قسمين: الجزء الغربي الذي بقي مع اليهود، والجزء الشرقي الذي ظل تحت السيطرة الأردنية. وفي عام 1967 احتل الصهاينة الجزء الشرقي من القدس من 9% قبل الحرب إلى 78% بعد الحرب. هذه هي نكبة سنة 1948. وفي الختام، لو أردنا تلخيص سبب نشوء القضية الفلسطينية، فالمشكلة الرئيسية كانت موجات الهجرة الكثيفة لليهود ذوي الأيديولوجية الصهيونية، التي تنص على أن فلسطين تنتمي إلى اليهود وحدهم، وعليهم أن يقيموا عليها دولتهم بكل الوسائل الممكنة، وبغض النظر عن مصير السكان الأصليين في فلسطين. كما تواطأت الدول الاستعمارية الكبرى في تحقيق هذا المشروع الاستيطاني الذي يتناسب مع أهدافها ومصالحها الاستراتيجية في المنطقة، الأمر الذي أدى إلى نشأة القضية الفلسطينية ومحنة الشعب الفلسطيني.